Bonjour et bienvenue sur votre chaîne. Aujourd'hui et dans cette vidéo, on va écrire une production écrite sur le thème ou l'idée générale, c'est la pollution. Donc, on va écrire une production écrite ou un paragraphe ou un texte sur la pollution, ses causes, ses conséquences. C'est ça. مرحبا واهلا وسهلا بالجميع في فيديو اليوم او في هذا الفيديو سوف نقوم بكتابة وضعية ادماجية حول الموضوع او الفكرة العامة اللي راح نتكلموا عليها هي لا بوليسيون. راح نتعمقوا فيها في الوضعية الادماجية راح نكتبوها من بعد راح نتعمقوا فيها من بعد. لا بوليسيون راح نعرفوا ظاهرة التلوث. ما هي ظاهرة التلوث؟ سي كوز لي كوز هما الاسباب. شو هما الاسباب تاع هذه الظاهرة؟ وشو ما الأسباب اللي خلت إنه هذه الظاهرة تكون أو تكثر كما نقولوا. وأيضا راح نتكلموا على سي كونسيكونس اللي هما النتائج. احنا قرينا لي كوز و لي كونسيكونس. لي كوز هما الأسباب و لي كونسيكونس هما النتائج كما نقولوا. النتيجة لا كونسيكونس النتيجة لا بوليوشن هذه شو هما النتائج تاعها. النتائج تاعها أكيد راح تكون نتائج سلبية مش راح تكون إيجابية. إذا راح نتكلموا على لا بوليوشن وأيضا راح نتكلموا على لي سوليوشن. شو هما لي سوليوشن؟ لي سوليوشن هما الحلول اللي ممكن نتبعوهم أو الحلول اللي ممكن نديروهم باش نتفاداو هذه الظاهرة. pour les élèves de première année moyenne أي لتلاميذ السنة الأولى متوسطة. Et on commence. C'est parti. ولنبدأ على بركة الله. فبسم الله الرحمن الرحيم. أولا تكلمنا من قبل على حاجة اسمها les moyens de transport. تكلمنا على حاجة اسمها les moyens de transport. شو هما les moyens de transport؟ les moyens de transport هما وسائل النقل أو وسائل التنقل. وسائل التنقل اللي تساعدنا أنه نتنقلوا من مكان إلى مكان آخر. إذا عندنا les moyens de transport. les moyens de transport نذكر على سبيل المثال la voiture السيارة، أيضا le train القطار. هذا عبارة عن des moyens de transport. نحن تكلمنا على les moyens de transport. تكلمنا على la voiture تكلمنا عليهم، عطينا الفوائد نتاع لا فواتور. وكما قلنا ما ننساوش باللي لا فواتور a des inconvénients. c'est quoi les inconvénients؟ السيارة ما ننساوش باللي السيارة عندها des inconvénients. شو هما les inconvénients؟ les inconvénients هما السلبيات أو العيوب اللي ممكن تأثر على الإنسان، على الحيوان، أو على المحيط، أو على البيئة، أو حتى على الأرض. les inconvénients de la voiture السلبيات نتاع السيارة. وكامل les moyens de transport كامل وسائل النقل عندهم زوج حوايج. عندهم des avantages. les moyens de transport a des avantages. عندهم لي زافونتاج اللي هما الايجابيات. عندهم ايجابيات، ومن الايجابيات تاعهم انهم يخليونا نتنقلوا من مكان الى مكان في وقت قصير. وايضا الحاجه اللي عندهم ثاني دي زانكونفينيون. شو هما لي زانكونفينيون؟ لي زانكونفينيون هما السلبيات، ومن السلبيات نتاعهم هو لا بوليسيون. هما وشي مثلا السياره كي تمشي راح ينبعث منها او راح يخرج منها دخان. هذا الدخان اللي هو CO2 اللي هو ثنائي أكسيد الكربون. ثنائي أكسيد الكربون هو غاز خطير جدا جدا. كما نشوف هنا راح ينبعث منها غاز CO2. وهذا الغاز هو غاز جد سام، ممكن يؤدي بحياة الإنسان مثلا إذا كان في غرفة مغلقة. مثلا كما نقولوا واحد مثلا صارت حادثة مات مثلا، واحد يقول لك هذاك مات بالغاز. وش معناها مات بغاز CO2، مات بغاز ثنائي أكسيد الكربون. هو غاز سام. الإنسان لو استنشقه لمدة معينة مثلا لمدة دقيقة مثلا هذاك الإنسان راح يموت.
إذا هذا من سلبيات نتاع السيارة. إذا السيارات عندها سلبيات. وهذا الدخان لوش راح يؤدي؟ راح يؤدي إلى التلوث. وكاين التلوث يعني كاين أنواع، ما كاينش غير تلوث واحد. كاين تلوث الماء، تلوث الهواء. مثلا هذا عبارة عن تلوث ماذا؟ هذا هو عبارة عن تلوث سي لا بوليسيون. سي كوا؟ سي لا بوليسيون دو لير. هو تلوث الهواء. الهواء بعد ما كان نقي صالح للاستنشاق، يعني نقدر نستنشقه بدون أن يحدث لنا شيء، الآن ماذا أصبح؟ أصبح الهواء ملوث. وتلوث الهواء راح يرجع سلبا على الإنسان مش راح يقدر يتنفس إذن، أو ممكن حتى الإنسان يموت، أو ممكن يؤدي إلى مشاكل صحية خطيرة، مثلا الأمراض التنفسية أو أمراض الجهاز التنفسي، مثلا الربو. نعم. إذا من سلبيات نتاعها هو لا بوليسيون دو لير، راح تؤدي إلى لا بوليسيون دو لير، يعني تلوث الهواء، مما يؤثر سلبا على الإنسان، وأيضا على المحيط. يؤثر على المحيط وعلى الإنسان وعلى البيئة وعلى الحيوان أيضا. إذا من سلبيات نتاع لي موان دو ترونسبور لا بوليسيون، يعني الأسباب نتاعها هو لي موان دو ترونسبور. وما كانش غير فرد سبب اللي هو لي موان دو ترونسبور، نو il y a beaucoup de causes. الآن نروح نشوفوا أنواع لا بوليسيون. لا بوليسيون يعني أسباب التلوث، أو أنواع التلوث. أنواع التلوث مثلا عندنا لا بوليسيون دو لير. لا بوليسيون دو لير اللي درناها قبيلت، أو اللي كنا نشرحوا فيها قبيلت. سي كوا لا بوليسيون دو لير؟ سي لا بوليسيون دو لير هو تلوث الهواء. وهذا وش هو السبب نتاع تلوث الهواء بالضبط؟ تلوث الهواء مش التلوث عامة. السبب تلوث الهواء هو لي زوزين اللي هما المصانع. علاه المصانع كاين دخان ينبعث منها، كما نشوف هنا احد المصانع راهو ينبعث منها دخان، والدخان هو غاز CO2. وغاز CO2 كما نعرفه هو غاز سام غير صالح للاستنشاق، هذا يؤدي الى تلوث الهواء، لا بوليسيون دو لير. كي تلوث الهواء الانسان ما يقدرش يتنفس، il ne peut pas respirer، يعني ما يقدرش يتنفس. لا بوليسيون دو لو هو تلوث الماء. تلوث الماء السبب نتاعو الاول والاخير هو الانسان، اكيد يعني التلوث عامه السبب تاعو هو الانسان. اما بالنسبه لا بوليسيون دو لو الانسان ممكن هو عندنا زوج اسباب. ممكن لي زوزين، ممكن المصانع هي اللي ترمي الاوساخ نتاعها او البقايا، او كيما نقولوا لي ديشي دون لي زوسيون اي لي مير. هما اللي كيما نقولوا المصانع ترمي لي ديشي، يعني البقايا نتاعها في البحار والمحيطات. يا اما الانسان، يعني نشوفوا ابسط مثال، حنايا بعد كي نروحوا للبحر نشوفوا ناس غير مباليين، يطيشوا هنا يطيشوا في البحر، يعني ما همش مباليين وما عمبالهمش بلي هذا راح يرجع سلبا عليهم. إذا عندنا لا بوليسيون دو لير، لا بوليسيون دو لو، et لا بوليسيون دو سول. لا بوليسيون دو سول هو تلوث التربة، يعني التربة تصبح جافة وقاحلة، يعني كما نقولوا بالعربية أرض جرداء قاحلة، يعني تخلو من النباتات. وكما يكونش النبات يعني الانسان ما يقدرش يتغذى، لانه الفواكه والخضر يجي بهم من النبات. وعندنا لا بوليسيون لومينوز، يعني عندنا ماشي غير هذو، عندنا اكثر، لكن احنا راح نتكلموا غير على هذو. عندنا لا بوليسيون لومينوز. لا بوليسيون لومينوز هي التلوث الضوئي. أيضا التلوث الضوئي راهو يؤثر سلبا على الإنسان. لا بوليسيون لومينوز إذا عندنا 4، عندنا لا بوليسيون دو لير، لا بوليسيون دو لو، لا بوليسيون دو سول et لا بوليسيون لومينوز. الآن راح نشوفوا التعبير نتاعنا، لا برودكسيون إكريت نتاعنا. الآن أولا كي نبداو في التعبير تاعنا لازمنا أولا نحطو ان تيتر، عنوان للنص، وهذا العنوان عبارة عن فكرة عامة. ماشي كي نقول فكرة عامة معناها جملة فقط، كلمة كلمتين 3 كلمات فقط.
La pollution يعني التلوث، يعني نتكلم على التلوث. Un de plusieurs problèmes qui surgit actuellement dans le monde, c'est le fléau de pollution. Dernièrement, elle propage rapidement depuis qu'elle a des effets négatifs sur l'environnement et alors sur les êtres vivants, parmi l'être humain. Alors, quelles sont les causes de ce phénomène et ses conséquences et quelles solutions? La pollution se divise en plusieurs types. Il y a la pollution de l'eau et de l'air. Mais malgré cette diversité, la cause de cette pollution est la même, c'est l'homme. Sans doute, la première tentative pour allumer le feu fait un effet négatif, même si il était minime. Si cela est vrai, nous pouvons dire que la fumée des usines et la combustion du pétrole sont des importantes causes de la pollution. Nous n'oublions pas aussi que certaines usines versent leurs déchets dans la mer, les rivières, sans parler du naufrage du pétrolier en mer. يعني هنا راه يتكلم لي تقريبا على لا بوليوشن، وفي المقدمه درت مقدمه تقريبا. هذه مقدمه ذكرني نعطي الانواع. انا راح نحل العرض. On a cité certaines causes. Pour cela, allons citer quelques pernicieuses conséquences. Un de ces conséquences, le déséquilibre écologique qui produit beaucoup de problèmes comme l'extinction de certains animaux, l'augmentation de la température. En tant que nous sommes des membres des sociétés, nous devons faire beaucoup d'activités qui contribuent à la protection de la nature. Par exemple, participation en des campagnes de nettoyage, utilisation des bicyclettes à la place des motos. الآن نشرحوا قال لي واحدة من المشاكل كما نقولوا المنتشرة في وقتنا الحالي في العالم هي آفة سي لو فليو، يعني آفة التلوث de pollution. Dernièrement يعني في الآونة الأخيرة أصبحت تنتشر بسرعة، علاوة على أن لديها سلبيات كثيرة على المحيط l'environnement et alors sur les êtres vivants. وأيضا على المحيط، يعني كي تأثر على المحيط أكيد راح تأثر على الكائنات الحية. واحد من الكائنات الحية هو l'être humain، يعني هو البشر أو الإنسان. Alors quelles sont les causes de ce phénomène؟ يعني وش هما الأسباب نتاع هذه الظاهرة et ses conséquences والنتائج et quelles solutions؟ وش هما les solutions؟ وش هما كيما نقولوا الحلول اللي لازم نتبعوها باش نتخلصوا من هذه الظاهرة؟ هنا قال لي التلوث كيما نقولوا مقسم إلى أنواع. كاين لا بوليوشن دو لو يعني تلوث الماء، وكاين تلوث الهواء ايضا. مي مالغري سيت ديفيرسيتي، رغم انه هنايا كاين بزاف انواع، السبب الوحيد او الواحد نتاع هاد لا بوليوشن نتاع هاد التلوث هو نفسه الانسان. sans doute la première يعني وحتى المحاولة الأولى لإشعال النار حتى ولو كانت صغيرة جدا مينيم راح يكون عندها ان effet négatif معناها كما نقولوا أثر سلبي، وهذا صحيح. Nous pouvons dire que la fumée وأيضا الدخان المنبعث من لزوجين المصانع وأيضا البترول هما أسباب مهمة des importantes causes de la pollution نتاع التلوث. وما نساوش أيضا بلي كاين مصانع دي زوجين كيما نقولوا يرميو لي ديش يعني الأوساخ نتاعهم أو البقايا نتاع الحاجة اللي داروها هذه دون لا مير في البحر.
ولا لي ريفيار ولا الأنهار، وبدون أن نتكلم عن سقوط كما نقولوا الباخرة تاع النفط في البحر en mer. On a cité certaines causes، يعني ذكرنا بزاف أسباب، يعني الآن لازمنا نذكروا لي كونسيكونس، لازمنا نذكروا النتائج. ان دو سي كونسيكونس، واحد من لي كونسيكونس يعني واحد من النتائج الوخيمة هو لو ديزيكيليبر ايكولوجيك كي برودوي بوكو بروبليم، يعني هو اختلال التوازن البيئي، واختلال التوازن البيئي هذا راح يكون عنده بزاف مشاكل وعواقب وخيمة comme l'extinction de certains animaux، انقراض بعض الحيوانات أو حيوانات معينة، l'augmentation de la température وزيادة ملحوظة في الحرارة. En tant que nous sommes des membres، يعني وحنايا مادامنا كيما نقولوا أعضاء يعني عايشين على الأرض هذه أو على الكوكب الأرض، كيما نقولوا nous devons faire beaucoup d'activités، لازمنا نديروا بزاف نشاطات qui contribue à la protection، اللي تساهم في حماية لا ناتور. لا ناتور هي البيئة. par exemple نعطيو مثال لا بارتيسيباسيون، يعني كيما نقولوا نشاركوا في دي زاكومباني، يعني كيما نقولوا حملات نتاع تنظيف، utilisation واستعمال لي بيسيكليت. لي بيسيكليت هما لي فيلو، يعني كيما نقولوا الفيلو على بلاص في مكان، يعني نستعملوا لي فيلو في بلاصه لي موطو، يعني نستعملوا الدراجات في بلاصه كيما نقولوا الدراجات النارية نستبدلوهم بالدراجات العادية لي بيسيكليت. Et à la fin, je souhaite que nous laisserons à les générations futures une planète propre dont ils vivront heureusement. هذه هي الخاتمة أو النهاية، درنا مقدمة عرض وخاتمة. La fin، وش قلت في النهاية et à la fin je souhaite que nous laissons، نتمنى أنه نخليو كوكب كما نقولوا نظيف للأجيال القادمة لكي تعيش فيه بسعادة. heureusement معناها بسعادة، heureux معناها سعيد، heureusement بسعادة. Et à la fin, merci pour votre attention. Au revoir dans une autre vidéo.